ماما ابنيتي راه خاصو يعرف الحقيقه. هي راه بغيناه يعرف الحقيقه ولكن باقي ما لقيتش الفرصه. انا علق الفرصه وانا معاك منال. راه سنين ومنين انت كتقولي اليوم غدا اليوم غدا، الدري راه كبر ولا راجل، راه نقدروا نطيحوا في شي حوايج في الحرام وشحال من حاجه لا كبيره. لا لا بنيتي، اللي وصلنا لذاك الشيء حنا ما درنا على الاجر وما درنا على الخير، ولكن انا بنيتي بغيت واحد الوقيته اللي غادي نصارح خوك فيها. دابا راه باقا ما مستعداش اليوم قبل من غد. السلام عليكم. السلام وليدي. ممشي وليدي كي داير؟ علاش كتهضر؟ واش من خاصني نعرف شخص يعرف واش من حقك تهضر ولا لا؟ من والو ماشي شي حاجه، ديرش بالك. لا كاينه شي حاجه الوالده، هذه الفرصه. اش من فرصه؟ ياك ما باغي نتزوجوني وتكركبوني من الدار وانا ما فراسيش. وليدي. نعم امي. مش انا اميتك؟ اييه. عمرني قصرت من جهدي؟ حاشا ولله، الحاجه المخيره كنت ناخذها. عمرني فرقت ما بينك وبين منال؟ لا كديرنا سواسيه بحالنا. وديرك انت اكثر من منال. وليده هادشي كامل انا عارفه، دابا قولوا لي شنو كان خلعتوني. المهم وليدي شوف، ياك ما مريضه وانا ما فراسيش. ما مريضه ما والو، يا ريت كون كنت مريضه ما تحطش في هذا الموقف اللي غادي نصارحك به. شنو كاين؟ شوف وليدي انا غادي نتزوج بالحاج الله يرحمه اللي هو باك. الله يرحمه في هذا النهار. شحال من سنين وسنين ما ولدتش، ملي لقيتك نتايا وليدي راني ربيتك، ولكن راني بحال امك وكثر من امك. تصنت لي يا وليدي، انا ربيتك ودرتك وليدي ونور عيني اللي كنشوف بهم. من مورا داكشي جاب لي الله هاد البنيه ولدتها. دابا انت ماشي امي. انا ماشي من امك، انا امك وليدي. لا ماشي انت اللي ولدتيني. واخا ماشي ولدتك اللي درتو عليك وليدي، انا ما درتوش عليك امك اللي رباتك اللي والدك. انا اختك، رانا اختك. انت عارفه هادشي؟ شوف وليدي كيفاش هي عارفه وانا ما عارفش. ها انت دابا عرفتي، انا ما بغيتش نقول قلتك حتى تنضج في عقلك وتعرف. صافي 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 وليدي. مروان وليدي راه انا اميمتك، راني ما عمري فرقت بينك وبين منال، راني ضحيت على قبلك. صافي الا عمرك شتي عشيك. صافي الوالد مابقاش باغي نسمع والو. الله يعطيك. علاش وليدي علاش؟ صافي سمعت سمعت بزاف. صافي منال هادي هي الفرصة اللي كنقول انا ما عمري ما نصارح ولدي مروان بهذا الشيء. علاش بنيتي؟ انا بغيت ولدي ما يهربش عليا. صافي سبونسور ديال الفيلم اللي هو موسبيش. موسبيش هي واحد البلاتفورم اللي كبيره بزاف، كتمنك انك تربح الفلوس عن طريق المراهن، وغتلقاو 250 دوره فابور، ولا دخلتي الكود برومو ديال اللي هو هذا غادي يتمكنك انك غادي تربح 3500 درهم بونيس. ونزيد لكم واحد الحاجه باش تستافد من الفريمون اللي هو هذا، دخل بالكود برومو ديالي اللي هو هذا. وبالنسبه للدفع تقدر تخلص يا بكونت بونكير يا بروشارج. واحد موفق للجميع. مازال الحال ديما معطل. ما باغيش الحيوان. شي معقل وكتنفخ ومعصب. مالك شنو؟ فاطمه الزهراء صافي الله يرحم لك الوالدين اللي فيا كافين. انت مالك بقيت لاقي فيا؟ مروان اش واقع؟ مالك دون ما وقع والو. تعرفي شي واحد طالع عليه الدم معصب ما تعرفي تسخشي؟ سبحا شو لله. واش مقلقة شي حاجة؟ عاودي فهمت انا علاش كيديروا لي بحال هكا؟ بغيت انا فهم. شوف فيا واش مقلقه شي حاجه؟ فاطمه الزهراء انا شويه شويه اشرح لي شنو واقع باش انا نقدر نفهمك. الغواد ما عنده ما يشرح لي وما عنده ما يفهم لي وما يوصل لي، وزيدوا حنا راه ماشي بوحدنا في القهوه. قول لي اش واقع. اللي واقع هو اليوم سمعتك شي كتهضر مع امي اللي اصلا ماشي امي. انا غنربي 25 عام انا كنضرب في تماره وما اللي فيها شنو تلقي مني. كنقول راه امي مكبراني في الاخر. سمعت قالت لك راه مربين ملي عندي عام ونص. حط راسك بلاصتي فاطمه الزهراء باش غتحسي. ما ساهلاش، انا معاك انا معاك ما ساهلاش، ولكن غير تكالما شويه نلقاو ليها حل. واش غدير؟ المهم انت اللي ربوك ربوك احسن تربيه وتعاملوا معاك بحال هكا. علاش ما قالوهاش ليا؟ علاش؟ علاش خلونيش نكبر شي وليت راجل وباغي نتزوج؟ انا ما عندي ما نقول لك في هذا الشيء. هما اللي خاصهم يجاوبوك على هذه الاسئله. انا اللي بغيت نوصل لك انهم سوا ربوك سوا ما كنتيش ولدهم الحقيقه. الحمد لله راك كبروك ورجعوك بحال هكا راجل وبنادم. صافي حاول هضر مع امك وفاش فهم منها اشنو واقع. علاش ما عندي ما نفهم؟ هذاك الشيء اللي باغي نفهم فهمته اليوم. اللي كانت مخبيه عليا 25 عام فهمته اليوم. تلقي مني اللي بغى يسمع يسمع. ومروان ما تاخذش هذا الشيء راه بشي حاجه خايبه. كيف ربوك واخا ولدهم ولا ماشي ولدهم الحمد لله راه سهروا عليك خسروا عليك فلوسهم قراوك خدموك اش بغيتي. شوف راك تبارك الله راجل. فاطمه الزهراء لا ما تزيدي عليا الله يرحم لك الوالدين اللي فيا كافيني.
دابا انت حيت عندك والديك وعارفاهم كتقولي بحال هكا. انت عندك والديك؟ ما عنديش. هذوك راه والديك واش غتقول؟ ماشي والدي يا خي ماشي بحال هادشي. ومروان لا حول ولا قوة الا بالله، المصائب منين كيجيو؟ واش باغي تقولي لي شي حاجة من الصباح ومشي تقولي لي انا عاودي لي. اودي اخويا خالي طلع لي الدم. سبحان الله ديما طالع لك الدم ديما مانات. ايوا راه حيت انت الوحيد اللي عندي، انت اللي عشيري. انت عاودي لي عاوتاني شنو كاين؟ وانا الا قدرت. اخويا مروان. مالو مروان؟ انا سباب وانا اللي خرجت عليه، فمي ما كيسكتش كيحرق لي. شنو درتي لي؟ لقاني انا وماما كنتحتو. وكنقول لها عاودي الحقيقة. ايوا ديك الحقيقة خلات مروان خرج مع الصف. كيفاش حقيقة ما فهمتش؟ خالد ما كطل حدانا. ولا يكون هو جاي ولا شي حاجة، انا راه كنعرف انا ما عنديش مع المشاكل، يقول لي شكون نتايا؟ ما علينا، كيفاش الحقيقة ما فهمتش؟ خالد خاصك تسمعني مزيان، عافاك كتم سرنا، حيت تا واحد ما عارفو، عارفة غير انا ودارنا. سركم الكتمو؟ عاودي لي يا منال، انا عارفاني ما فياش الهضرة، غير قولي لي. عارفاك عشيري وتعاقلتي، داكشي علاش كنعاود لك اسراري، وكنخوي عليك المزيودة وكنخوي على قلبي. مروان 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 مالو مروان؟ ماشي خويا شقيقي، غم ربينا. قولي والله ماما هي وبابا الله يرحمو رباو مروان، حيت كيصاحبو راسهم ما عمرهم ما غيولدو، من ورا ما رباوه تزاديت انا. وامتى مسكين هو عرف هادشي؟ راه قلنا لك يلا عرف خالد، وانت حل معايا عقلك، حتى ما كدمدومه مالك، كنعاود لك وكتندمني. واه بيني وبينك راه بقى فيا الله يحسن عوانو مسكين، راه حتى واحد ما يبغي يسمع بحال هاد الهضره. وانا اللي بقى فيا الحال، حيت انا اللي كنت كنقول ماما خصو يعرف الحقيقه، خصو يعرف الحقيقه. انت زعما انت هو خوك خاصك توقفي معاه، ماشي ديري ليه وراه خرج مع الصب، اش بغيتيني ندير ليه؟ واش انا كنشكي عليك وكتزيد لي انت خالد؟ انا منال كنقول لك بحال ما غنعاودش لك. كنقول لك اللي كاين منال هذاك راه خوك. المشكله دابا عاد غدا الحريره وغيداو المشاكل ديال بصح. صاب الله يصاب الله، يلا يلا نتمشاو شويه يلا. مروان فين؟ والله الا لقيتيني بوحدي مريض نقول شويه نشرب منها شي قهوه. ما كاينش غنجي عندك اصلا، والله ما كنت جاي عندك. مالك اصاحبي شو واقع؟ غنمشي حدا البحر ولا نمشي للجيحه اللي تضرب. مالك اخو مروان؟ قول لي اش كاين مالك؟ واش كل واحد بقى نعاود ليه راسو؟ كل واحد بقى ندير معاه الخشيبات اصاحبي يا محمد الله يرحم ليك الوالدين. اش شيرك انا؟ قول لي اصاحبي شنو كاين اصاحبي؟ انت مالك اصاحبي ديما هكذا غوباش اصاحبي تتلقى اصاحبي تسرح. مالك؟ خويا راه اليوم سمعت واحد الخبر اللي غالي قلتو لك واقيلا شعرك غيوقف. من الدريه وقلت ما نتزوجوش؟ شمن الدريه صاحبي الله يهديك، واش انا دابا في الزواج؟ انا لقيت راسي مع مربي انا في هذيك الدار 25 عام لقيت راسي مع مربي. وي رب الله غنكذب عليك انا، واش هادشي كيكذبوا فيه الناس هو وجايبين لك. شكون قال لك هذه بلانتي يا صاحبي؟ وليده سمعتك تهضر مع الخوادريه الحقيقه، من الحقيقه دخلت عندهم بنتي موالي غتقول لي شنو الوالده صارحاتني خلاش كنجري والله كان ما مزتها معاها. والله ما والو مروان لاباس خليها الله وصافي. والله تدارت بيا الدنيا اقسم بالله محمد ربي كبير. واحد والدريه مشيت عندها عاودت لها والله ما قدرت نريح معاها. لا بلان ما والو ما نكذبش عليك، ولكن اخويا شوف هذه في النهايه واحد النهار غتعرف غتعرف وانت عارف شي داير. علاش ما قالوش لي انا صغيره صاحبي؟ علاش صغير خافوا عليك دابا انت بعقلك؟ هو بالعكس ما يقولي صغير غادي نتادابط مع الواد، ما حد كان كبر وغنعرف بان هذوك راه ماشي والديا، ماشي حتى وليت راجل وانت عارف هذيك السيده باغي نتزوج بها وفرحان وكنقول غندير للوالده في القريه انا ماشي امي. عادي المراه كبيره صاحبي واختك صاحبي عادي يعني يا صاحبي انا مربي راه بحال والد خويا. نمشي نغير الله يرحم ليك الوالدين. ما غاتمشيش اليوم غتبقى معايا وغتبقى معايا واحد البلان انا عندي شريبه فهمتيني. او طاف محمد تعرفني على صال ما كنشرب ما كننفح ما كندير حتى شي حاجه الله يرحم ليك الوالدين. انت عارف شي ما يمكن تنسى الهموم حتى تما صافي غتمشي طايح معايا صاحبي الشيطان الله يرحم ليك الوالدين. فوادي غنمشي وانا وياك غتزهق شوف غتنسى الهموم وصافي سكتنا الله يرحم ليك الوالدين. هاني ما ربيش ليا هاني مديش فرح وزن دابا ماشي دي وانا عارف فين حطت لي ماما دابا يا ماما يلا جيتي يلا ساليت واش خوك كاع ما جا؟ اشنو وليتي دابا تهزي عليا كتافك؟ صافي واش بغيتيني نقول لك ماما؟ اللي كاين فضحتيه عريتي لنا الطبيسين. نقول لك واحد الحاجه ماما. اشنو؟ وما تقلقيش. ويدي ما تقلقش عقولي. انا كنحتارمك كلامك هو الكبير. هي انت وبابا الله يرحمه ولكن نتوما السبب ودرتو واحد الغلط الكبير. مين ربيتو داك الوليد
كان عليكم في الصغر تقولوها لي ويطلع على ديك الفكره ماشي تكبر ولا راجل. شوفي دابا راه غتبان لي الدنيا تقلبات. شوفي الغلط الكبير اللي درت في حياتي هو ملي انتي صارحتك كون خليتك انتي ساكته حتى واحد ما كان عارف غير انا وباك والله تالك مره انا ما صارحتينيش كون ما كانوا الناس اللي عاودوا لي النص ياك هما صارحوك وانتي فضحتي ميمتك وخليتي ولدي مشى عليا اللي شحال من عام. ماما شكرا رجعتي لي اللومه. نرجع لك اللومه انت بيدي لا برجلي ما كاينش باغا نقول ليه دابا. انا احسن تقولي هذه دابا وكل شيء عرف وكل شيء سيق الاخبار وتوا يعرف راسه من رجلي ولي ولي شي نهار يتلاقى مع اخته ولا يتزوج. ماشي شغلك ماشي شغلك هادشي علاش التبني راه حرام. ماشي شغلك انا خليني عا ولدي يبقى حدايا. ماشي سوقك اختي يتلاقى مع من ما بغى يتلاقى. ماشي سوقك صافي هادشي اللي بغيتي ليه وصلتي ليه فرقتيني على ولدي ودعيتك الله ياخذ فيك الحق. مو باه ما بقيتيش ما نسمحش لك انا الا بقى جبدي عليا هذا الموضوع. ما نسمحش لك فرقتيني على ولدي ما نسمحش لك امانه بحال انا اللي جريت عليه ولدي. انت اللي جبتي عليه انت السبب. دابا يجي دابا يجي الا ما جاش ولدي راه ما سامحك لا دنيا لا دين راه عبرني ما نشوفك امانه. دابا انا اللي بنتك ما غتسمحيش ليا. حتى هو ولدي حتى هو ولدي ماشي ولدك حقيقي. لا ولدي ولدي ربيته ملي كان الحيمه ولدي ما تقوليش هي ماشي ولدك. كنتمنى عبد الله ولدي يرجع ليا. انا ما رجعش انا راه ما نشوفك لا دنيا لا دين. غادي يجي غادي يجي وكنتمنى عبد الله. دخلت مره ماما لا شكون هذا ماما شكون الناس ما ريحتك خانزة. ماشي سوقك فيا خانزة ولا ما خانزاش ومن بعد وفين عمرك تسكرتي من يوم انا ولا نسكر فين عمرك خويا سكر. شوف نقولك انا ماشي خوك خويا ماشي خوك انا خويا خويا هادشي انا اللي سمعاش وديك اللي كتقولي لي راه ماما عافاك سكت سكت نعسة باش نذبحك بالرب تنذبحك. علاش تذبحني اش درت لك؟ انا سكران غندخل لبيشي الناس. مروان مروان راه ماشي عيب تكون مربي راه بالعكس ماما كتبغي كثر مني انا. ليش درتي هاد الحاله في راسك علاش؟ بالعكس انا كنت عارف باغيك تعرف غير باش ما تطيحش في غلط اخر. انتي ماشي سوقك فيا ياك انا اختك انا نسكر ولا ما نسكرش انا وياك مديش في راسك هاد العالم ياك انت كتريني ماشي اختي وشي طريقه مزيانه اش داك لهادشي كون يسحب لي والله ما نقولو لك انا اش باغي نتريني انا وليش باغا نشرب باش ننسى الهم. مروان اسمعشي مروان عمرك اخويا شرتي انا غندخل لبيجي الى سقت الوالده الخبار قالت له مع راسك بربي اش ندير فيك شي حاجه عمرك شتيها. انت كتهددني اعتبرك ما بغيتي انا غندخل نعس سير تنعسي وخلي الوالده اللي هي امك خليها ناعسة امشي. ندمت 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 النهار اللي قلت لمويمتي تقولها لك حنا دابا غنوليو في مشاكل كبار عمرك سكرتي دابا جاي سكران. مروان صباح الخير وليدي. صباح النور. معاش جيتي البارح سنيتك وليدي تعيط داني النعاس. البارح جيت شويه معطل داكشي علاش. مروان وليدي اسمح لي الله يرضي عليك وليدة ما درت فيك على الخير وليدي انا ما درتش شي حاجه خايبه. ما بغيتش نعرف انا شنو درت فيك. علاش ما تقولوش لي هادشي وانا صغير ونكبر معاه. ما بغيتش وليدي داكشي نقولك انت باقي صغير وما تعرف والو تولي هربان ليا الزنقه ولا شي حاجه قلت ينضج ويكبر ويعرف ديك الساعه حتى الا مشى. هذا هو الغلط ما يمشي خاصكم تقولوا لي انا صغير على الاقل تقدر تحكمي فيا تقدر ديري في اي حاجه بغيتي. اما دابا انا كبير راه جاتني صعيبه باش نتقبل هادشي. ما تصعبش عليك اوليدي اي صعب عليك شي حاجه الا شتي مني شي حاجه خايبه ولا فرقت بينك وبين منال وراه هادشي اللي خلاني نجي للدار كنت عارف كتحني فيا ودرتي معايا شحال من حاجه زوينه. اسمح لي يا وليدي الله يرضي عليك راني مرا كبيره وما ربما ما فهمتش انايا. اسمح لي يا وليدي الله يرضي عليك. وليدي لا سمح لك الله انا مسامح. علاش وليدي ما يسمعش لي الله مالي دير شي حاجه خايبه مع الله. ما درت حتى شي حاجه انا درت فيك على الخير وليدي وربيتك احسن تربيه وقريتك ووصلتك بحال هكا ما انت خرجتيش مكان ما خرجتيش فار ما خرجتي حتى شي حاجه وليدي. بالعكس انا ربي راه غادي يجازيني. صافي وليدي صافي الله يعطيك الصحه اللي فيا كافيني داكشي اللي بغيت نسمع راه سمعته
صافي خلينا عافاك نتفرج بغيت نبقى راسي. الله يعطيك الصحه. اسمح لي يا وليدي الله يرضى عليك، اسمع من فمك سمحتي لي وعاد النوض يكون خير ان شاء الله الوالدين. الله يرضى عليك يا وليدي، انت غادي تنسى مع الايام، ولكن عارف ان هذه الام راه هي اللي ضحات على قبلك وهي اللي تعذبت عليك. صافي وليدي انا عارف هادشي اللي كتقولي، ولكن انت حاولي تفهميني وعطيني واحد شويه الوقت. فاهمك بما نراجع راسي ونفكر مزيان. صافي وليدي فاهمك، انت معايا المهم انا عبقى حدايا نشوفك قدام عينيا وخذ وقتك الكافي اللي بغيتي وليدي. واخ واخ يلا نجيب لك شي حاجه. لا ما بغيتش والو نجيب لك الفطار وليدي الله يرضي عليك. واخ يلا وليدي قلت لك اسمح لي تحب سهله. هادي منال صافا شي مزيان لاباس عليك؟ الله يحفظك. تعطلت عليك؟ ماشي مشكل هاني كيداير انت؟ منال والمشاكل. ايوا الحمد لله ماشي مشكل. ماشي عاود كيدايره ماما؟ ماما صافا سولني انا واش الحمد لله ولا لا. وانت راه بخير كتباني لي يا اختي. يا ودي راه الكادر القلب على نبيغ الله اللي شافك الله يدق لك هنا نبات. ولكن منال انا بغيت نفهم واحد الحاجه، علاش انت ديما مقلقه وديما طالع لك الدم وديما بحال هكا؟ سعداتك خالد انسان مكالمي وفاهم الحياه، ماشي بحالي انا شبعانه مشاكل من راسي حتى رجليه. اكي بان لك منال راه انا عندي مشاكل، غا هو انا واحد الانسان كنخلي المشاكل من ورايا وكنعيش الحياه. مشاكل ديالي انا ماشي ديال نعيش الحياه. ما عاودتش لك شنو طرا البارح. شنو كاين عاوتاني؟ لاباس؟ لا والو باس. اخويا مروان جا سكران عمرو تعطل شي حاجه، عمرني شفتو كارو هو الاخر شادو البارح جاي الكاو. منال نقول لك واحد الحاجه صراحه ديال الله، انت هي راه بحال اختي ما كنخبي عليك والو. راني اختك اصلا. شوف هو كيبان ليا معاشر مع واحد خينا سكير، وهذاك خونا عاطيه غير الشراب وزهو وداك الشيء هو اللي خرج عليه. باينه جاتو ديك الصدمه وما قدرش يتحكم في راسه، هو اللي خرج عليه. عرفتي راه عمرني شوف ديك الحاله، عمرني خليت شوف ديك الحاله. حيت انت ما كتعرفيش مع من هو، هو مصاحب مع واحد خينا، هذاك خينا كيعرف فيه الشراب زعما من معروف معروف عندنا هنا في الدرب. خالد الله يدير شي تاوي ديال الخير وصافي. وليت كنعيش واحد الرعب من جهه خويا بزاف، وليت كل اللي كنبقى في القف نشوف. خليه يدبر راسه هو راه كبير ويعرف، اش بقيتي دايره بالك معاه؟ دبر راسه؟ حيت ما حاش بالرعب اللي وليت عايشه. مشي. صافي فتح مزهر الله يعطيك الصحة، ها خليني نسالك توصل ما بغيتش نشرب. تشرب كاسك راه من الصباح وانت كتفرج فيه ما فهمتكش. وما قادش والله ما بقيتش قاد ناكل، خلاص ما بقيتش كنمشي. اش واقع اللي شقلب حياتك لهكا؟ راه حتى شي حاجة ما تبدلات. دابا فتح مزهر اش كتسطاي عليا؟ اش واقع؟ واش اللي كتحب هادشي ساهل اللي داز عليا؟ راه ما ساهلش. اشنو تغير؟ واش راه خرجتي للزنقه؟ راه باقي الحمد لله في بلاصتك، حاجه وحده اللي تغيرات عرفتي هما ماشي والديك غير رباوك، يعني راه ما كاينش الفرق. بالنسبه لك انت ما كاينش الفرق، لكن بالنسبه لي انا كاين فرق كبير. كنت كنقول انا غادي نتزوجوا ونديروا مستقبلنا وتفرح معايا امي، ولكن كنت غلط. دخلنا عليك والله واش كنضحك عليا؟ ورحنا مازال في نفس الحاجه، غادي نتزوجوا وامك غتبقى هي امك وغتحضر العرس وعادي بحال ما طرا حتى شي باس. راه انت مكبر الامور يا مروان وعطيها اكثر من قيمتها. واخا لا لا ما يكون خاطرك، انا غادي نشرب الله وخا ما قالتش فاطمه الزهراء وحق الله العظيم. انت كنتي عارفه انا وهي كنا كنقولوا واحد شهرين ولا ثلاث شهور غنتزوجوا، شو دابا فين ولينا حنا؟ دابا هادشي خاصنا ناجلوا واحد شويه قبل ما تقاطرت مع الوضع. اه وقول لي انت باغي السبب باش تاجل؟ هي ديك فاطمه الزهراء من السبه؟ وراه هي هي شحنا في السبه دابا. وشنو اللي غيخليك اخويا تاجل العرس؟ خصني نشوف فاطمه الزهراء شنو غندير. كيفاش تشوف اش غدير؟ ما عندك ما دير، الامور هي هي، راه انت اللي قلت لك شادها منين تقالت. شاداش منين تقالت؟ الوقت اللي خلاتها تقال، وانت هي باش تكوني مسانداني وتقولي انا مروان معاك حتى توقف على رجليك وانا معاك حتى تولي بخير، شوف شنو كتقولي. انا ما معاكش دابا. وسمعي هضرتك اللي قلتي دابا. حيت انا ما باغاكش انت تكبر شي حوايج اللي ما عندهم حتى شي لازمه هكا. انا كرهت، انا كرهت ما نكبرهمش. راه كل نهار كنحلم فاطمه الزهراء، كل نهار ما كيجينيش النعاس. خويا خذ ثاني الدواء شربو العز ما تحلم بحتى شي حاجه. راه انت كتبقى تفكر في شي حوايج اللي ما عندهم حتى شي معنى. راه هذيك كتبقى امك سوا اللي رباتك، ولا الحقيقيه راه امك راه هي اللي رباتك. نقول لك كلمه الام راه هي اللي كتربي ماشي اللي كتولد. وفني هاد امك هادي اللي ولداتك اصلا وكان فيها الخير كون راه عملت لوحك، كون راه هي اللي مربياك ماشي خالتها. اسمع الله يدير الشاوي ديال الخير فاطمه الزهراء، الله يدير شي شاوي. الو فين اخويا بخير؟ وانت فين اسامه 14 عام بالجو هاد التليفون؟ اخويا والله ما بقاش كنهز، راك عارف وانت واحد شنو كبرتي علينا الله يلا مع الوقت اخويا محمد. انت
شاب بخير، امورك مزيان؟ الحمد لله. راه جايب لك واحد البلان. شنو البلان؟ عاوتاني الله يسمعنا اخبار الخير. واحد العشرين ديالي مديرين واحد البوليسه وقلت نعيط عليك باش تريح معايا. واخويا محمد اش غنقول لك، انت عارفني انا ما عنديش مع العشرين، كانت شي حاجه نريح انا وياك نساو الهم شويه، اما الا كانوا الصحاب بالصحه وصافي نشوف كي ندير ليه وجي عندي صاحبي نريح انا وياك كاع. صافي فيه خير ان شاء الله. معاش فلا شي يا مور 8. صافي واخا صوني ليا صوني ليا. صافي صافي يلا. وانت كاين انا ندوشر ما نشقيو. لا لا دابا والله ما مسالي، راك عارف عندي شي حاجه ما يدار. يا سير حبيبي تنتشوفو. خليت لك الراحه اخويا. الله يكبر بي سيت ما قلت لك والو. انا من المفيد ما قلتوش لك اصلا تجيكا مناب. شوف ميسي انا عيطت لي خالتك راه عيانه شويه، غنمشي نطلع عليها هاد العشيه. نمشي انا وياك. ها بقاي وخو شكون وجد لي عشاتي عارفين وحنا معلمين طبيعه خايبه. انا يا ماما خويا يمشي يتزوج يجيب مرا تخدم عليه، شحال بغاو نخرجوا نبقاو نفكروا لخويا. ان شاء الله عاد تهدل الامور وغادا نزوج ان شاء الله. عاد اي شويه طام معانا. كتفكري لمروان كثر ما كنتي تفكري لبا الله يرحمه ويوسع عليه في النهار. وشنو بلا ما فكرت فيه، واش كنت بغيت نفكر؟ عشاه غداه فطور ومفشاه فوق من القيصر ضروري. كيفي سي ضروري الله يرضي عليك، حنا هادشي كله دايرين نشوف شنو قال لك. وانت انا توحشت خليني نمشي معاك. هانتي دابا غنمشي العشيه نبات والصباح انا غادي نجي ونبقى انا مع خوك وسيري تيباتي مع واحد يوم. لا لا انا ما نقدرش نمشي بوحدي، انا راك عارفه لما مشيت معاك ما نبغيش نمشي بوحدي. هو دابا خليني نمشي انا اليوم ضروري. ملي الصباح دوات معايا وقالت لك راني مريضه جيت ما نمشيش، كتعرفها هي خاصها ضروري تقلق. سير عندها صافي بسبيل الله ماشي مشكل مادام عيطات كما كنقولوا فمها فهمتي. وهي لا مشي ما تمشيش. انا قلت لك وانا قلت لك راه مريضه وهي كبنت هو دير فيها موت حمار كان عرف الشريطين. اللهم قاب لي خوك في العشيه انا فشي كون عيطت لي على البارح حتى الغدا ونمشي. صافي ماشي مشكل غسير. المهم انا غنقابل كلشي ونحط ليه عشاء وكوني هانيه من جهتي. عارفه بحال اللي انا كاين الله يهديك. صافي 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 واخا يقولك شي كلمه ميكي راكي عارفه اخوك ما بقيتش كندير ليه كاع هاد الايام. انا كنشوفو كنعطيه تيسع وليت نشوفو نترعد. صافي خليك تفوت هاد الفتره ودابا ينسى مادام ما مشى ما والو بقى معنا في الدار راه الحمد لله. راه تختي في فين غيمشي؟ راه ما عندو حد. سيري قال والله حتى كاين اللي كيسمعها كيطج ما كتبقاي تعرفي فين مشى. ولا كنعدو والديه ما والديه وكاع ما عندهم لا والدين لا والو كيمشيو للزنقه يبقاو دايعين. ايوا صافي سيري امي انت تكوني هاني. يلاه بلا ما نوصيك خليني مشطونه الله يرضي عليك. صافي امي انت كلمه وحده الله يرضي عليك. يا انا كون خليتيني مشيت نمشي ندخل. والله السلام عليكم اختي مروان سكران ماو فات الحدود. شكون كاين؟ انا نجي نشوفكم. شكون كاين؟ كاين شي واحد مشاح امك فين هي؟ مشات عند خالتي. غاتجي؟ لا غاتجي تغدى في الصباح. قالت لك جاي غدا في الصباح. وهنا كمايا صافي داخ وين جيبو الدعم انت سكري وخرجتي عليه وصاحبي وديال الجلسه وعر. شوف والله ما نتوما تعدي شوي اتباش وغدا لا غنمشي انا مويا كتسنى فيها. سير باي باي. سير غدا عيط ليا صافي. سلم على نسرين جيبو سكرين ونجيبو بيل في حوايج ونشي ماء. مروان واش عارف راسك اش كدير؟ واش حتى كل مرة كتزيد شوية ديك النار جاي سكرين شوية دابا كتبان لي راه الكاو راه رجلك ما كتشدش. دابا اليوم نمشي ديالي أنا ماشي؟ أنا ما فهمتش. ما فهمتينيش؟ اليوم غادي تنشطي هنا وياه. مروان واش عارف راسك اش كتقول؟ انا عارف باش كنقول سمعتيني عارف مزيان. مروان تي ماشي خشي وهاديك انا خشب ماشي مي. انا كبر معاك مروان واش عارف راسك اش كتقول؟ عارف راسك اش كتقول؟ مروان ارحم لك الوالدين. شبوكيس مروان غديري داك الشيء اللي كنقول لك شي ديك امك اللي عاجباك. مروان والله تندبحها بالرب. مروان
مديتش فراسك هاد الحاله باش خليك تخليني تخرج علينا وتخرج على راسك امر ويا الله العظيم انا اش كنقول لك خليني نمشي عند بوي نجيب هاد الليل والله ما نمشيش مروان خليني نمشي والله ما نمشيش مروان خليني نمشي انا اختك من الكبر انا وياك انت راك خويا انت امشي هذا غنديرو اليوم سمعيني الله يرحمك الوالدين شتي اللي غنديرو اليوم الى سمعت شو امك قتلها وغنحرمك من امك وبكره نمشى انا ماشي انا ما تقدرش تقتلني مروان زيدي مروان زيدي زيدي مروان مروان سلام عليكم سلام وليدي صباح الخير وليدي لاباس عليك صباح الخير شي مزيان الحمد لله الله ومالك الحمد الحمد لله فيك كنتي البارح مشيتي عند خالتك شويه مسكينه كيبقى شويه عيانه وليدي والله يجيك مالك اش جيت كاع ما لقيتها وما انا راه قالت لي مشات تشوف شي صاحبتها فيقاتني من الناس ومشات خلي الدار هكا مروله ومخليها وخليها تمشي تفوج الوالده خليها خليها المهم وجدت لك عشاء البارح لقيتي كلشي ناضي كلشي ناضي جيت كليت معاك عيان شويه عاكليت وانا نتكال شي حاجه ايوا صافي وليدي الحمد لله بعدا نقول لك الوالده انا راه سمحت لك فكرت مزيان والمسامح كريم الحمد لله هذا ما كان ما يمشي ان شاء الله لاق يا بسم الله راه غادي نضربوا شي تزويجه ياك وليدي الله على خويا راه شحال زوينه كنت صحاب راسي كنت مشيت عند الشعيبيه اختي شحال هذه والله العظيم الوالده اصلا هذا الموضوع درك تنقول لك شحال هذه صافي ملي جات ديك الوقيته راك عارف ايوا ما قدرت نقول لك والو تخربخ وبزاف د الحوايج ولكن الحمد لله على كل حال خير فيما اختاره الله وقول لي يا وليدي هاد البنت فين كتعرفها وفين ساكنه بنت هاد المدينه الله يعمرها دار بنت هاد المدينه ساكنه في الدرب تحتاني ها قريبه حدانا هنا ها قريبه وحتى ملي كنا نتلاقى معاك نتلاقى معاها مره على رايحنا شربنا قهوه ولا شي حاجه الحمد لله بعدا كتكون هنايا الله يعمرها عندها خوتها عندها كل شيء عندها امها واخوها صافي هذا ما كان الوالده اهم حاجه وانا فرحان الحمد لله وغادي نتزوج حدايا امي وحدايا اختي منال اللهم لك الحمد الحمد لله هذيك هي الدنيا وما فيها الحمد لله وليدي الحمد لله المهم انا غنلبس حوايجي ونخرج الوالده سير سير غنجي شويه معطل صافي صافي وليدي هادشي اختك منال حتى هي ونفرحها بهاد الخميره يلاه خليتك الراحه سير وليدي سير الحمد لله بعدا اللي كتسكن هنا بعدا تمو وخوتو وراه عندهم عرفتي خمسه ديال الخواتات وربعه ديال الدراري بعدا كيسكنوا بعدا البعاد هادوك الحمد لله عاودي ليا كان بحال خوف ما كتخبي عليا حتى شي حاجه اي حاجه كنعاونك دابا خاصك تعاودي ليا باش نوقف معاك شنو غادي نعاود لك منين غنبدا ومنين غنسالي وين بغيتي شنو فيه ما يتعاود قولي داكشي اللي كاين شنو كاين ويلي علاش شنو كاين هاد الهضره ما خاصهاش تقال وما خاصهاش تجبد علاش ما فهمتش واش شي حاجه اللي صعيبه بزاف راه انا اي حاجه نوقف معاك فيها راه انت عارفه انا يعني بحال خو عاودي لي خويا اغتصب ها خويا اغتصب خو روان جي في واحد الحاله ما كناكل ما كنشرب الدنيا كحالت في عيني مالا ما كتضحكيش معايا خالي مش عمرني ضحكت معاك ولكن واش هذا مسطي ملي كتعذب ليل ونهار وعلاش داير بحال هكا علاش واش انا عارفه اللي قول لي واش انا عارفه علاش دار هادشي ولكن انا راه شاك فيك كيدير لك بحال هكا حيت هو عارف بانك انت ماشي اختو اه عارف ونديرو انا مثلا ماشي اختو ارتكب في هاد الجريمه خالد هذا يهودي هذا يهودي شاد الجريمه كدار صافي الله يحفظك دواك شويه راه بغيتي احسن من حياتي ما بقيتش قاده نعيش علاش ما قلتيهاش لماما قلتيهاش لماما اه قولي لها ليها هادشي راه ما كيتخبيش مروان راه ما بقيتش كنعرفو ولا كيتعاقل شي حاجه الا مشيت قلتها لماما غيقتلني انا وامي انت شكون غيقتلك وانت انت واش انا ضحيه وضحي بيا حتى امي ما قدرت نقول انت تي وعدك غادي ما قدرت شنو دابا المطلوب مني باش غنوقف معاك باش غنعاونك وعدتك باش تعاوني كنت مسري انا ما كنت باغي نعاود انت واحد ولكن انا صافي انفجرت الناس كيشوفوا فينا معنا الله يسهل عليك اللي بغى يشوف غنكتبو
ولكن غيبقى ياكل فيا هنايا حيت ما عجبنيش الحال. انا ما كرهتش نموت اليوم قبل من غدا حيت عييت وخالي بعيد ما قادر نعاود ما قادر حتى شي حاجه. صافي الله يحفظك صافي غنمشي نجيب لك شي كاس ديال الماتش. تنزار صراحه يلا كنحس براسي وليت شويه والله العظيم نكون هنا زيد. بغيت نقول لك بلي انا تصالحت مع الوالده وحاولت والله العظيم واخا ضغطت على راسي شويه ولكن حاولت نرجع المياه الى مجاريها. راه هادشي اللي كيعصبني منك راه امك هذيك ماشي عيب الا كانت مربيك ولا هي اللي ولدك. المهم شوف انت كيفاش خارج شو راه تبارك الله كون ما كنتيش راجل مزيان وما كنتيش في شكل زعما نبغيك. انا عارف هادشي وانت انا كنبغيك وكنحماق عليك وغادي نتهلاها فيك ان شاء الله. غير هي انا عارف الموضوع ديال الزواج هو اللي محير لك بالك وما بقيتيش تبقاي خيط ابيض معايا هنا في الزناقي. ولكن فاطمه زهره هذا الشهر هذا غادي نديروا اللازم وغادي نتزوجوا غير وجدي لي راسي والله العظيم. وعندك تهد تقول لي لا الخاطر ما كاينش وتخرج لي بشي حاجه اخرى. فاطمه زهره عمري وعدتك بشي حاجه مفيد بها غير قولي لي. انا عارفك عندك الكلمه غير هو صراحه انا راه ما كنتش كنبغي نبزز عليك غير ما بغيتكش تتعمق في هذاك الموضوع باش ما توليش في اكتئاب ونولوا في حوايج اخرى. والحمد لله على كل حال غير من اللي ربي سبحانه وتعالى حن شويه من جهتي وانا حنيت من جهه الوالده وغاده. راه هذيك امك انت راه عارف الموضوع ماشي صعيب ماشي سهل باش تعرف امك اللي رباتك راه ماشي هي اللي ولداتك. ولكن راه شوف اللي كتربي قسما بالله حسن من اللي كتولد. عارف هاد الشيء فاطمه زهر ولكن راه انا ما تقبلتهاش راه حتى تبغي تحطي راسك بلاصتي راه صعيبه عليا. انا متفهماك غير ما كنتش كنبغيك تبقى هكاك ضعيف كنت كنهضر معاك قاصح باش صافي لفيقك حيت الا جيتي انا نطبطب عليك وهاد اللي غتولي في حوايج اخرى. الله يخليك ليا وجدي ليا راسك على لا انا مابقاش باغي نريح انا معاك هكا باغا نولي مريح انا وياك في دارنا سمعتيني ونعيشوا انا وياك الوالده ونعيشوا بخير وعلى خير. وان شاء الله يكون الخير. يلا نوصلك لداركم حتى انت فرحيهم باش ان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. يلا نزيدك واحد الحاجه اخرى على لا الصداق شحال كنتي كتشي بغيتي ليا فيه كتعتبرني اختك واللي تبغيه لاختك بغيه ليا. واه بيني وبينك انا كنت كنقول لك غنطق 2000 درهم ولكن دابا لا 20000 درهم. عرفتي علاش؟ ماشي عاد الصداق حيت كتسالي وصبرتي معايا هاد المده كامله وبقيتي كتحفزيني. ما تعطينيش افونس منها دابا 1000 درهم سيري للبنكة مروان 1000 درهم مروان 1000 درهم. بغيت مالك بنيتي مالك وتعطلتي عليا خليتي الروينه عرفتي راه عييتي راه مصح وانا نجمع مالكي فين كنتي؟ مشيت عند صاحبتي مسكينه غدا غدا لفرنسا. اها مشيت تواضعت معاها وتسامحت معاها راك عارفه تواضعتي معاها تسامحتي معاها بحالي غدا ما نعرف فين اختي راه الدنيا والزمانات راه غدا لبلاد اخرى ما عرفتش ترجع حيه ولا ترجع ميته الموت والزمانات. والله يسهل عليها ويلي وعيط عليا وقولي انا ماما انا مشيت ولا هادي نعيط عليك تليفونك طافي ما تجاوبي مالك. وساعات ولا راك عارفه ما كاينش تكوش قبل ليا ماشي تالي ياك لاباس هادشي كاع بقاتي كتصاحبتك وقول هذيك الساعه دبرك على شي فيزا وتديها معاك. راك عارفه حتى هي راه يلاه غادي بها واحد ولد الناس مشيت تاسس حياتها. صافي ماما ما بقات تسولني اسئله بزاف راه قلت لها ما انا اش كاين قولي لي اش كاين شتك بنتي ليا ماشي تالي هادي ماشي ضربت صاحبتك تي مول باغا تبيع صحاباتك. ويلي راه بقينا كنبكيو مع ماتا هي كتبكي وتفكرت ان فهمتي داك الفراق صعيب وصافي وبكيت معاهم بلا ما نحس. سيري تبكي على اللي يبكي عليك لا مشات الله يسهل عليها. سير بنتي سير سير شوف يا ماما داك الجو زعما راه ماشي غادا تبكي غاتبكي دم. يا ويلي انا كون عاد جوجتي اختي وما نبكيش عليك كون عاد جوجتي ومشيتي لفرنسا ومشيتي لميريكان ومشيتي لطاليان كاع ما نجو نبكي عليك كاع. سير بدلي حوايجك سير سير بدلي ساعه اخرى سير. انا نقدر نقول لك اميمتي كنت عارفه هاد الانسان على الساكته ماشي تبكي دم تبكي قطران ساكت وما بيدي والو وهاد السكات ديالي كيقتلني نهار على نهار ما بقيتش قاعده حتى لحنين رحيم الله ياخذ فيك الحق. وليده بيبي امورك مزيان الحمد لله كصباح الخير والله الله صافي الحمد لله انت مرتاحه الحمد لله انا صافي دواك لا انت مرتاحه انا مرتاحه ولدي الحمد لله الواد بغيت نقول لك شي حاجه انا ولدي هو باينه غادي تفرحي معايا ان شاء الله الحمد لله من نهار اللي شفتك وانا كنشوف الحاجه اللي كتفرح. بغيت نقول لك ها فاطمه زهره حامله الحمد لله واخا ما عرفتش زغرت وليده الله يعطيك الصحه باش كتشالله فيها
عويناتي. وحتى الطبيب قال لنا خاصها ترتاح وما خاصهاش تتعب وما خاصهاش تزعج. قول شوف على وجهك وليدي ولا قبلك انت غنخليها ما تحطش الدف في الماء بارد حتى النهار اللي تحط لي داك الوليد ولا ديك البنيه. هذا هو المضمون فيك. عكون هاني وليدي. الله يخليك لي. حطها في عويناتي وفوق راسي. والله ما كرهت المرحوم حتى هو كان معانا وشارك معانا داك العرس ويشوف شنو هو الحفيد ديالو. حياني حياني قعدت تفكرني بداك النهار كان مسكين كيتمناه ولكن الغالب الله ماشي مشكل الله يرحمه. ربي يبغى داكشي على جدها. داكشي اللي كاين اولادي. يكون خير ان شاء الله. انت راك في بلاصه الحاج وانت في بلاصه بانا وبلاصه ولدنا وخونا وكلشي فيك انت وليدي. هذا هو المضمون فيك اميمتي. اي حاجه احتاجيتيها على الراس والعين. انا راه نضرب شامل على مارشي وعلى اميمتي. هنا يخطيك عليا وليدي. هذا ما كان اللي عندي. الله يرضي عليك. داكشي اللي كاين سير ندخل ارتاح شويه. سير وليدي الله يحفظك. الزهرة. مبروك عليك ابنيتي. الله يبارك فيك. والله الا فرحت لك ابنيتي وحق الله العظيم بحال اللي بعدين بنتي وشنو فرحت وما فرحتنا. الله يحفظك اخواتي وفي خليك ابنيتي وتقولي ما تهزيش ليا هذه هي الاخره ما تململيهاش من بلاصتي. مشيت حتى لذاك الدرجه حتى لهذيك الدار. شوفي انا اللي تخسر خاطر ولدي ما كايناش واللي موت عليها ولدي نموت عليها انا. الله يطول عمرك اخواتي. صافي بدينا باقي ما تقطعش والو. لا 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 ما كنتيش خاسره. لقيتي اللي فشك تفشي ليا على خاطرك. الله يطول عمرك رد لك هذا الشيء بامانه ان شاء الله. يا ان شاء الله ابنيتي. شوفي انا ما تقيسي حتى حاجه حتى حاجه ما تململيها كلشي حتى لعندك وتقريض الله في عونك اللي تشهيتيها كاينه ولا ما كايناش نحضروا باباها. الله يخليك ليا يا ربي صراحه ما نوصفش لك كيفاش فرحانه حيت عندي دوزه بحال الحمد لله. الله يطول لي في عمرك. الحمد لله. شوف انا اللي بغيها ولدي راني نموت عليها ونطيح عليها في العافيه. وانا بعد ما كنحسد مروان عليك كذب على الله. الحمد لله سبحان الله عطاها واحد الام واخا ماشي انت امو اللي ولدتي ولكن صراحه ما شاء الله عليك بنيتي. شوف انا راه ربيته بحال ولدي ما عمري فرقت ما بينه وما بين منال وبالعكس انا كنديرو هو كسر ليا من منال خصو هو يعرف هذا الشيء. الله يخليكم بعضياتكم. امين. انا خاتي غندير الشقه اللي عليا اللي قدرتي عليه غادي نديرها واللي ما قدرتش عليها ما نديرهاش. انا لا اجلسي انا لا اجلسي معززه مكرمه انا نخدم عليك وانا كلشي نديرو. انا المسكينه ما نخليهاش تهز الحمل بوحدها غنشقى معاها على داك الشيء اللي قدرت عليه. الله يرضي عليك. سلام بقى بخاطري ما غاديش نجلس وهي تشقى عليا. ما ديري لي حتى شي حاجه اللي غادا تمشي مجهود والو. صافي واحد الطليبه انا مليتي كذا بغيتي ولي دابا باش ما بغيتي باللحم بالدجاج باش ما بغيتيش هادشي مهم كسكسو من دابا غنخرج نتقدى لبابا ونكون عندك موجود. صافي يلا بنتي سيري خلي لك الراحه طول عمرك قبل ما انا ان شاء الله ان شاء الله بنيتي الله يخطيك عليا. السلام عليكم منال صافا بخير ريحتك بقيت كنحمل نشمها عطيني شي ساعه ريحتي ما بقاتيش كتشمي علاش مالك شنو درت لك شنو درتي ليا دار لك الصحة والعمر ما نسمح لك لا دنيا لا اخره. انت تزوجتي وبنيتي مستقبل وكترجى وليدات وانا ضيعتيني منال ما بقات منال ضيعتيني في شرفي ضيعتيني في حياتي. الله يرحمك الوالدين انا الكيه اللي كانت على ديال الداخل يلاه بردات دابا ما بقى ساكته كلشي غادي نقولو. شنو فجادك انت خاصك تفضح حيت انت ماشي بنادم انت حيوان. اشنو فجادك ما غديري وانت عارف يعني انا لا بغيتي تلعبي معايا غنلعب معاك اقسم بالله العلي العظيم لا رحمتك لا انتي لا امك سمعتيني. بصح عندك الحق حيت اللي دار جريمه بحال هذيك يدير ما كبر منا. القلب ما عندكش وما تكسبوش. لا عندي القلب ولكن كنعطيه الناس اللي كيستاهلوه بحال انا ما كنستاهلوش. لا لا كفاطم الزهراء لا لا يا بصح حيت واخده مجرم راه لا يا سمعي شنقول لك تشارمي راسك انا في الدار انا اختك وبعرق والديا باش كبرتي وليتي راجل. اما امك راه ليحاك ولكن لاقيت كيبقى غلاقيك. ماشي مشكل تقدري تقولي اللي بغيتي. الخير اللي درناه فيك كيبانش حيت ما كتعقلش عليه. ما بغيتش نعقل عليه شي بنادم. دابا انا ما غاديش نبقى نتلاج معاك اللي عندي راني قلت لك. وحتى الا بغيتي تمشي تقولي لي من الحقيقه لا كيواسع النظر ولكن ديك الساعه تخيلش شنو غادي نقدر ندير. خضر معاك حرام الله ياخذ فيك الحق. المسخ الاخر سلام. سلام خالي. شي داخل لاباس عليك؟ هانيه صحه بخير. ما كتجاوبينيش كديره لي سيرونس وما سمعتوش. صراحه كنت مخلوعه عليك كنت هادي ما تنطر عليها. ادخل مرحبا بك. لا لا شوفي الصراحه ما نقدرش ندخل انتي عارفة اخوك مجوج ما كنقدرش نعم احترام صافي واخا ماشي مشكل
شنو طاري لك مالك؟ علاش ما كتجاوبينيش؟ طلع للسطح تسناني، انا طالع عندك نشوف اش كل كاين شنو ما كاينش. صافي واخا انا نطلع نستناك. صافي سبقني انا تبعك دابا. منال، احسن واحد كيعرفك في هذا العالم هو خالي. دوز انا وياك بزاف ديال الحوايج، ما خاصكش تخبي عليا. عييت ومليت خالد، صبرت قاده وجهدت قاده، قاومت مع الدنيا، ولكن الدنيا سبحان الله ما كتحملنيش. ما باغانيش نكون سعيده ونكون بحال شي ناس. منال، انت عارفه راسك بحال خشي وعزيزه عليا وبزاف، وانا كنبغي لك غير مصلحتك. كنقول لك انا راه اختك ماشي بحال اختك، ولكن شي اختي راه هادشي خاصك تفرقع الرمانه، خاصك تقوليها ليهم، راه بزاف هادشي. حتى امتى تبقاي صابر؟ قوليها لامك. او عام دابا وما قلتي ليها حتى شي حاجه، كاش ما في قلبك شو كيوليتي؟ واش هادي ما انا اللي كنت كنعرف فيها؟ وانا صابره للدم، عام وانا ساكته على شي حوايج ما خصنيش نسكت عليهم، عام وانا كنشوف المجرم قدام عينيه كيحقق احلامه، مرتو حامله وانا انا غادي نفرتك هاد الرمانه اليوم قبل ما نغدى. حاول ما تبقاش دايره بحال هكا، ما عجبنيش حال بحال هكا. حاولت مرارا وتكرارا ما قضيتش. كنشوفو هو تزواج كيتسنى وليدات، ماما مهليه فيه، وانا فين ما ندوي نتسمانا لي ما مزياناش. فين ما ندوي تقول لي كتغيري من خوك، وهي ما عارفاش الجرائم اللي مرتكب خويا والجريمه الكبيره اللي دار لي خويا ما عرفتهاش. وقوليها ليها ما تبقايش ساكته، كنقول لك ما تبقايش ساكته، ضروري خاصك تفضحيه، ضروري خاصك تقولي ليها. انت راه كتجيك ساهله نمشي نقول لها. تجاوبيني بهذه الكلمه تجيك ساهله. تعصبني وساهله. اه قوليها ليها. هذه قضيتي تقولها، حيت انت راجل وما عايش هادشي. سول البنات اللي طارين في هادشي واش يقدروا ينطقوا شي كلمه. صافي اختي. كنتعذب من نهار على نهار. صافي امي. انا كنحس بالموت قربات، كنحس كل نهار كنموت. كل نهار بغيت نعاونك ولكن ما لقيتش الجهد. راه كلشي خاصك ديريه انتيا. سيري هبطي دابا معنا. أعز إنسان عندي في الدنيا هو تخلي. تنتي أقسم بالله العزيز علي، أضي البال راسك أختي، كتبقى فيا ولكن شنو غندير ليها؟ ما نقدرش أنا ندير شي حاجة، خاصها هي تفضح. منال، بغيت غير نسولك، جاوبيني بصراحة. داك تعرف الصراحة غنقول لها، ماك تعرفها ما غنجاوبكش. صراحة من نهار دخلت لها الدار تعاملك معايا بارد، يعني شادتي قارك. راجلك يعاملك مزيان، عدوسك كتعاملك مزيان، وبغيت حتى اخت راجلي تعاملني مزيان انا وياك، بغينا نكون صحاب. انا ما كنقصلك ما كنحيك، عطيك اتساع. شفتي مني شي حاجه قبل قلقاتك مني؟ شفتي مني انا شي حاجه قلقاتك؟ ورا هذا هو المشكل، انا كنشوف تعاملك معايا بارد، يعني كنحاول نتقرب منك، نكونوا صحابات، نكونوا خواتات. انا انسان عزيز عليا ندخل سوق راسي، ما عديش مع كثره البشر، ما عدي مع عائله، ما عدي مع صحاب وصحابات، عندي صديق واحد. وانا ما كرهتش عوض داك الصديق نكون انا الصديقه ديالك، حنا بعضياتنا بنات نتعاودوا ونتسارو. بعض المرات شي حوايج كيضروني من مروان ما كرهتش نلقى لي من نهضر مع من نتشكى ولا من خوى قلبي. المهم من هادشي كامل، زعما ما كاين حتى شي واحد في حياتك، علاش ما كتفكرش في السوق ولا كتشفاي ولا شنو؟ حاشا واش غنشفافك؟ انا بغيت غير نشوفك انت مزوجه وعندك وليدات، راه اي امراه كتمنى هادشي. نهار اللي غادي كتب نتزوج غادي نتزوج، زيدو انا باقا صغيره على الزواج وما كنفكرش في الزواج وما عنديش مع الرجاله، حيت كاينين غير الشميت. لا حاجه، شوفي خوك مروان تبارك الله، حتى انا كانت عندي هذه الفكره، ولكن نهار تلاقيت خوك بدلتها صراحه، ضريف وولد الناس وخلاني ناخذ واحد الفكره على رجال وحده اخرى، وهاني دابا مزوجه به وحامله، وان شاء الله غادي تزاد عندنا وليد ولا بنيه، غير فكره في الموضوع. والله حتى راه الاستقرار حاجه زوينه، وانتي مازال صغيرة تولدي وليداتك واش كبريهم معاك؟ ولد الناس كلمة زوينة هادي ديال ولد الناس، الله يكمل عليكم بالخير. آمين.
مهم انا اللي كندير لي عليا، بغيت نكون انا وياك صحابات واخواتات ومادام عايشين في دار وحده. انتي كنشوفك ما عنديش مع صحابات على خاطرك، صاحبي مع شي واحد اخر بحالك. اما انا ما عندي صحابات، ما عندي احلام، ما عندي والو. واش عندك شي مشكل؟ انا عندي مشكل، ما عرفتش شحال حضرتك. انا عايشه مزيان، كلشي كيبغيني، كلشي مالي فيا بخير. واش الا كان عندك شي مشكل قولي. ما عنديش مشكل، واش يكون عندي مشكل بزز باش ترضي انتي على خاطرك، ولا بغيتي تخلقي مشكل باش تضحكي عليا؟ ما انا ما كاينش هاد الهضره. المهم سمحي لي، انا غير بغيت نهضر معاك وصافي. مسامحه. على السلامة. هذا سيدي الشوكولا وهذاك الماكياج اللي قلتي لي حتى هو راه الشوكولا. انا هاد الشوكولاتة هذا كله غناكل وراه غنولي قد البقرة. انا مصاري قلتي لي انا كنتوحى مع الشوكولاتة. وي كنا الشوكولاتة كنتوحم، ماشي قلت لك جيب لي وزين. واش انا شحال عندي منك؟ انا شحال عندي منك؟ صافي ندوق دارنا وداركم. صافي حط لك شي هذا تاع هاد الوالدين. سمعيني اش نقول لك؟ نعم. انت شنو قلتي لي؟ قلتي لي انا كنتوحى مع الشوكولاتة. عشكيليطة ماشي شوكولاتة. انا جيت لي اش غندير بها؟ والله الهبيلة، وانا راه عزيز عليا وكنبغيك وكنحماق عليك. كنبغيك وكنحماق عليك. ولكن بغيتي واش انا كل مره نبقى غادي يجي على شوكولاته؟ لا هما حطيه عندك في الماري، ولا بقى شي اللي بغيتي هزي منه. ولا توهمت على حاجه اخرى عاوتاني؟ نمشي ونجيبو. ما اناش كندير هنا، اهم حاجه عندي انايا وهاد الدريري هادي تزاد في صحه جيده ان شاء الله. عندك العقليه المره ملي نقول لك توهمت على هادي جيب لي غير شويه منها، راه حنا الوحم كل مره كنتشهاو حاجه. وصافي على الاخر انا كانت انا راسي قال لي نجيب لك شوكولاته بزاف. فين عندك شي مشكل؟ حق نسيت انا نتوهم وتاكل. صافي انا عارفك مع السقاطه. احسن حاجه درت في حياتي هي تزوجت انا وياك. والله العظيم واخا كانت عندي الفكره في الاول كنت كنقول صافي ما كاين لا زواج لا والو، ولكن حتى طلعتي بنت الناس. كيفاش ما كاينش عليا عندها ما كاين لا زواج لا والو؟ كنتي باغا تبقى على الدور. طيب ساره ماشي كنت باغي نبقى ندور، انا كنقول صافي بلاتي شويه باقي الحال باقي الحال. ولكن كيقول لك من توكل على الله فهو حسبه. والله راك انت راه كنقول لك النهار قلتي لي ناجلوا جاتني على سبب داك الموضوع ديال داركم. اما الحمد لله حنا تزوجنا وانت الامور مزيانه مع امك ومالك. والحمد لله على كل حال، حنا ما كناش عارفين هادشي غادي يوقع. ولكن ربي كبير. انا توهمت على حاجه اخرى عاوتاني. ما كاين باس. بغيت الفريز. هذا مازال شي وقت الفريز. وانا مالي بغيت الفريز، فقت الصباح راه شقى لي عرفتي شميت ريحته، غنشوف منين نجيبو ليا وصافي. شتي هادي ديال شميت ريحته والله تكذبتيها. جاتني ريحه الفريز فيا، فاش غادي ندير؟ وصافي غنصوني لواحد السيد. نشوف لا باقي عندهم شي حاجه ديال الفريز. جيب عا كيلو عندك تجيب لي عاوتاني. وحنا لقينا لك بواطه فيها ربع ما تقول لها حد حيدي خلي منه. الله يخليك لي والله يسمح لي منك. ها مالكي؟ بغيت نقول لك شي هضره. قولي مالك؟ عارفك وبنتي ما تخليليش. قولي لي اش كاينه وين؟ انتي مالكي؟ راه سيبتي فيا السم، سيبتي فيا مالكي، برتي ليا الما في ركابي. اش كاين؟ فين ما كنتفكر هذا الموضوع كنبكي. دابا انا هادي قال لك شي واحد شي حاجه في الزنقه درت لي في دارك ماشي في الزنقه. شكون اللي خلاك للدار الصغه وانتي هضري؟ هذا هذا وانا كنتقطع، هذا وانا كنموت. دابا انتي عاودتي كتقطعي انا في الله هاد اللحظه لحظه قسم قطعتيني انا. قولي اشنو كاين؟ ويلي قدرت اش كاين؟ واحد النهار شحال هادي اييه كنتي مشيتي بنتي بنتي عند خالتي لعقلتي. اييه كملي عقلها كان على عام عا كملي اش كاين؟ جا خويا مروان سكران ما عقلش على راسو، سكران وجاني بحال هكا كانوا واكل شي حاجه. اييه تعدى عليا. ايه نوضي تقعدي عليا من داك دموع التماسيح ديالك، نوضي تقعدي عليا من داك التبوحيط ديالك. قال لي خويا مروان ديري شي كارثه في الزنقه وتسبياتي ماك اختي. انا يلاه تقادت الامور مع ولدي ويلاه تصلحت الامور مع ولدي، جايه باغا دير لي ثاني فتنه اخرى كما درتي عليا العام الاول. اش بقى لك بالك عا مروان؟ ما نجحتيش في المصيبه ديالك الاولى، بغيتي دير لي كارثه اخرى ثاني، باغا تفرقيني على ولدي. كيفاش كدوي بصح؟ انا غنكذب الا كذبتي عليا دابا. انا غنكذب. شوفي ولدي كدير ليا بحال هوك. ها انا غنكذب. كذبتي عليا. انا ما مزيانه. انت ما مزياناش. انت نهار الاول بغيتي تفرقيني، بقيتي تخلقتي لي مشكل مع ولدي. ها ودابا ثاني جاي تقول لي حقه خويا دار لي وفعل لي. ما حشمتيش هذاك وجهك ولا كفاك؟ قولي لي خوك اللي ما كون نصب ما عرفتش فين يحطك لا انت ولا انا. جيبها تحطي عليه باطا وتحطي عليه مونتي ما عرفتش منين جبتيه. انا البنت كرشك. انا البنت كلشي وغدرت بيا نهار الاول. لاقيت
بزاف عليك سلاقيط بمو وباباه. ايه عمر ديك الكيماس خارجه من فمك. مع الدو او مع الدو عدو مو عدو عدو مو عدو بو عدو كلشي. نوضي اختي بعدي مني نوضي انت اللي ما مربيش يبغى تحطي على خوك الباطل. نوضي الله ياخذ فك الحق يا اختي. الله تهنيت مع ولدي يلا تهنيت معاه وتستيت معاه وما يخلي ما يدير عليا. نوضي اختي عطيني الابتسامه العرض يا سيدي ربي. ما لقاش بيتي عندي. قولي لمهمتك قولي لمهمتك قولي لمهمتك كذوب والباطل كذوب. ها قولي لهم اللي راني عمري طيحت عليه مع النهار الاول راني شتت شوبه بيني وبين امي. نوضي نوضي عطيني الابتسامه. نوضي اختي نوضي هذا الفيلم ديالك راه ما دخلش معايا. نوضي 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 سيري. ويلي شله ما حطيتي بخوك بغات ديري لي عشره فبقات تخرجي عليا مع مرتو خرجي عليا معايا لا ما تخرجي لي حتى انا مع مرتو. خليل قول يا منال قول يا منال ما تبقايش ساكته دوي. انا قلت على امي اعز انسان عندي في الدنيا قالت لي انتي اللي كذابه كلشي كيطرالي في علاقة. قولوا قولوا لي شكون اللي غيسمع لينا شكون اللي غيقول حنا اللي مظلومين شكون غيقول لك انتي اللي ضاربه مشيتي درتي الحاجه في الزنقه وجيتي سبيتيها في العائله وفي خوك وانا كنت كنموت نهار على نهار باش اسيد ربي كتشوف اللي مظلومه كتعذب والمجرم عايش هو السيد هو الكل في الكل. الله ياخذ فيك الحق ولكن انا اليوم عارفه راسي اش غندير. اليوم ما غنسالي كلشي بغيت نرجع بغيت تسقيلي ما بقيت غنبقى على والو موتي